كاع ب la discipline، مرحبا بك. حنايا غادي نروماركو كل كبيرة وصغيره، كيما ما اذينا حتى واحد في ستادو ما نقبلوش بأذونا في ستادنا. بتلحق message عايب ريح صح. هذه نصيحة لكم ومرحبا بكم. وماذا بكم كي تصيب supporter لابس gilet ولا داير bande تصيبه يعاون في اعوان الملعب ولا يعاون في الشرطه، تصنت له، وكي يقول لك ليها وين تريح ولا وين تقعد تصنت له، ما تبقاش تفهم عليه. وراهي باينة الدخلة كيما هضروا les stadiers، كاين وين تدخل، ماشي تدخل من جهة ومن بعد تقول له نفوت من راه كاين équipe adverse ما تيكش. كاين des supporters وراهي الحساسية من لا شيء، غادي غير تقرب له للسلك تسمع هذا. ماذا بكم ان شاء الله بربي تكونوا بقوه، parce que هذه ما تسحقش تقولها للحاج، الماتش يلعب على الزوج غادي تبات ترجع تشاكير. مرحبا بكم كاع، وهذا العام ما فيهاش. تبقى واحد الرسالة للاعبين، قلعوا la pression، حنا معاكم. كانت ال résultat ما كانش، حنا معاكم و jamais نبدلوا، رانا fidèles هذه la couleur. برك كاينه حاجه، رانا في ربع قرن ما شفناها، خصنا نشوفوها، خصنا نطلعوا nationale. رانا في ربع قرن، رانا انا واحد من الناس كبرت وشاب راسي ونعقل عليها المرحوم باغيها تطلع، مات بيي دروك راني انايا مانيش باغي نموت ولدي مازال ما شافها. شوفوها كاع اليد في اليد، من الوالي الاخر، ما نقولوش اخر خاطر ما فيناش التالي، حتى الغريان الصغير، غريان صغير. هذا حلم تاعنا، ما كاش اللي يسمع. بارك الله فيك سي جلول، الله يجازيكم. هذا العام championnat، هذا الزرقاء راني مهبول، الله يحفظك.